شعب بوسبير العظيم، واش راكم؟ لاباس؟ حبيت نذكركم برك بواحد الحادثة ربما راكم نسيتوها. السروال تاعكم سي تروح، امشي السروال تاعك، امشي تروح، هيا تروح. فد سروالك وروح تروح. زوج كلمات قالهم جندي جزائري او دركي جزائري في الميكروفون. كانت العرجة بعد ساعتين ما فيهاش مروكي واحد. هذا الواقع، كما كاين ايضا واقع اخر انتم تحاولوا تنكروه وتحاولوا تكذبوه، اللي هي حرب الرمال، اللي حاول الحسن الثاني بعد استقلال الجزائر انه يستحوذ على اراضي جزائريه، فاذا به يزيد يخسر. كما نقولوا حنايا في المثل تاعنا: جاي يسعى ودار تسعى. Depuis ce matin 6 heures, la ville de Figuig est l'objet d'attaques extrêmement violentes de la part de l'armée algérienne. Les troupes algériennes, d'après les derniers renseignements qui nous sont parvenus, ont pénétré de plusieurs kilomètres sur le territoire marocain, s'efforçant et réussissant à occuper les hauteurs dominant la ville de Figuig. الغريب في طريقة تفكير العياشة هو أنه مهزوم، ولكن يقول لك: لا، أنا انتصرت. يعني مثلا إذا رجعنا لحكاية العرجة هذه وشفنا كيفاش تم تحريرها بميكروفون: اخرج ارفد سروالك. وعلى بالك حتى الجندي اختار الالفاظ اللي يستخدمها: ارفد سروالك. يعني انت اصلا يا المروكي سروالك طايح اصلا، انت قال لك ارفد سروالك وروح تروح. يعني الارض الشريفة الطاهرة هذيك تاع العرجه، الارض الجزائرية هذه طاهرة وشريفه، ماناش محتاجين انك تنجسها وتدنسها. ارفد سروالك وروح تروح. الرد نتاعكم كان صنايني وجماعته جبدونا القلم الاحمر وبداو يلونوا يبكي: هذه مغربيه، هذه مغربيه، هذه مغربيه. افريقيا كاع لونتوها بالاحمر. عايشين مرض نفسي، الله يحفظنا، اللي هو مرض الوهم. عايشين في الاوهام، في الاحلام اللي مغرقكم فيها المخزن. كيما راه يقول لكم: الصحراء الشرقيه، الصحراء الشرقيه، الصحراء الشرقيه. يعني لا تملكون الا بلا بلا، يعني الهضرة برك، الهضرة في المواقع تاع التواصل الاجتماعي. وحتى يعني الدبلوماسية نتاعكم مغلطتكم، يعني مصورت لكم انكم عملاق وانكم، يعني نتبع الصحافة نتاعكم ونتبع النشطاء تاعكم وش يقولوا، يعني يقدموا في المروك على انها، قاعد نقرا article الصباح، قال لك المغرب يسيطر على العالم، يعني تقريبا في المعنى تاع المقال. ارفد سروالك وروح يا اللي راك مسيطر على العالم، ارفد سروالك وروح. جيت تحط يدك على المباني نتاع السفاره، حمروا فيك النظره، حمروا فيك العين، قالوا ها. عدت وليت تعتذر، وليت تقول: لا لا، ما نقصدش انا، لا. هذا وزنكم، وزنكم في العالم كله انكم بلا بلا، ناس تاع هضره، ناس تاع كلام. عندكم الصنايبي وعندكم ابرنوس، عندكم الفيزازي، عندكم ما على باليش هذيك الجوقه تاعكم هذيك، بلا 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 بلا، قاعدة تنبح. وزدتوا جبتوا اليمنيين ينبحوا معاكم، وزدتوا جبتوا هذاك عماد فواز ينبح معاكم، وديتوا الخونة تاعنا. بصراحة هنيتونا من برميل القمامة هذاك، وش اسمه، كبير هذاك، ديتوهم كامل. راكم بلا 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 تتنابحوا، بينما في الواقع لا وجود لكم. الواقع الحقيقي نتاعكم انتم اللي راكم عايشينه قلم احمر. ارفد سروالك وروح تروح.